السلام عليكم ورحمة الله chers compatriotes سامونا اليوم نقول لكم في شيء آخر qu'est-ce qui se passe parce que depuis là on a pris exemple à la douane وأننا قاعدين نقول لك أنا شو في côté à la douane ما touché côté à nos commerçants erreur à nos commerçants faute à ما touché gars ils l'ont mis sur réunion لكن مشكلة لسه ما كمل اليوم كل صور réunion ici à l'ordre de l'Issa parce que le gouvernement a mis par être le ministre de la Finance Kalam Adil Mawarano. On a zalani. Mais le plus important pour moi à Lyon, on a touché le secteur de Tabani Ziada, al transporteur. Si y a un transporteur, on a un droit pour lui. Minina Kaishalo Budajo, Humam, Wajib d'Inta Kanjid, de douane de Yabala Mataje, contraire de lui, Shuru Foot. Zaman da gay wurin contraire kan jimnada unto abolo ani wotiri gebile mishira beda commerçant yقول non خليته ko fingeri dakar ke wakda raddi kisa wa bakan kabir ke ka wotir jada shamma yakurbu wotira yamshi dollu budaina watair yamshi wa yagodo hasa shokol ga da shu wotir commerçant antum kan jabadat budada ma zewta duwan da ya khalli yarja لحد اسبوع با 5 يوم زادولهم بطان ايام اخر بيجي شنو 7 يوم بيجي 7 يوم يرجدا بعد ده يشيلوا منه قرص 20 يوم بار يوم والعجب وتير بس كان جاي ما جاي يحرك ده وتاير جاي يطلفوا يموتوا ونادم التعبان ده ترانسبورتير وتير كمان يحرك ده هو خساره قبل كتير ده كله بروبليم واحد اني يا جماعه في الدنيا كفه انا قاعد نستغرب في مينستير الترانسبورت رول انا وش في الدنيا كفه كان تقدر تصوب الديفلوبمنت انا بي تنميه ده اول باول تبنوا في التجاره وفي الروت Amérique, là ils doivent première des choses sur le chemin de fer. عشان التجارة ده transport مهم أي شيء. أنا عندنا في تيوري جيوبوليتيك أنا بعيد يقول لك شنو؟ نادم كايدور دوميني مون، دوميني التجارة، خلي دوميني التجارة أنا مون. وايدين يقول لك خلي دوميني روت دي كوميرس، معناتها درب أنا التجارة. وايدين يقول لك نو خلي ديفلوبي transport عشان بالترانسبورت دوميني أي شيء. عشان ده دول كله عندهم باخرات. عندهم دروب شبه دفر عندهم مترو عشان يشوفوا تجارة أنا ده كله كسلنا ما عندنا شيء يا جماعة ترانسبورتر أنا تشادا نادم ساعدهم ده ياتو زمان نصارى ساعدهم جينا عاملين 1954 ده سو كوبيراتيف أنا ترانسبورتر تومبالباي جمع ساعدهم بشنو أول بأول مع أوبراسيون فولفو بيجو وفيات شالهم 80 وتر دين لا ترانسبورتر عشان يساعدهم تومبالباي له دارن لبناني دول للبناني دارن جابا تشاديه بطن جابا 120 وتر كل تومبالباي سوالي انتو تجار après de بيبيشيز حكومه يشيل الشهر شنم c'est déjà passé machine que wataira min depuis créé BNF en 1989 en alif وتسعمية وثمانين وتسعة قبال امبيزي دي بسنه BNF من créé ده لا يعدلوا ويساعدوا تجار ترانسبورتر شيء ما فيها اليوم قرصة ده نجو في BNF ده وقت آخر دون أي وقت الترانسبورتر كان جاي يجودا عندهم يشيلوا منهم قرص تا كم وآر عندنا ماشين كده كاميرون بتام بدأ يستعملنا في الترانسبورت موشو منسترنا هنا تشات وهنا تشات ده ما موشو كاميرون قاعدوا كده نامو كقوم مخطط ثمن نترانسبورت أنت نجمعنا دوالا ونجمعنا بانجي تجار هنا تشات لومو ترانسبورتر لومو صوت تمن واحد مينستر حقنا ابو ما يجي موشو في رينيو في دوالا كاميرون مينستر نام دي اول كي شغل جدا سانترافيك ترانسبورتر قوم خدمه بري خطو 3 مليون و60 الف دوالا بنجي مينستر نام قال تجارنا ما ترانسبورتر سو دبسو كاميرون قال انتو صوتو من كل انام سو انا تشات فيت مينستر ابو ما يمشي تجارنا مع ترانسبورتر اشتفقوا مشوا ودوا انا مكونوا امبوزي قالوا اني نقول دبس منستر انا تشاد مشوا فشلوا خمام ده معناتها خلي تشاد ياخد ديزوردو حكومه انا تشاد فيريفي تلقوا قبل بعد عندنا بريد ترانسبورت نوت سيركلر على الدحة مارشال الله يرحمه هو سيد السنين الله يرحمه من هذا ما قاعد يطبخوا سيركلر آخر كان جاي نوت دخليه ورونا خلينا نقول عندنا أول بأول laisser passer pour les activités à notre transport ما عنده يخلو قال لك pour de compter de la date de sincérité les mesures fiscales énumérées ci après sont supprimées il s'agit de
سبريميها معناتها ما في مارشال بنفسه ويا سنة آخر ما في laisser passer pour les activités en transport ما في droit de stationnement du mairie على حسب mairie جاي يشيل 5 ألف ما في autorisation administrative ما في frais على escort douanière ما في escort حسب كان من كتر يجيني ده يشيل منها 6 ألف كان جايني من قلي يقول 1000 ريال وما في نوت كان آخر قاعد أخليه يجيبه لكن مارشال سواتر ما نادى ما في droit d'enregistrement ما في ده من 90 مارشال نوت آخر ما في ما قاعد يطبخه معناتها كلام مارشال ورده ني ساكت ما عنده فايده ما عنده أي شيء كلام ده شغل الجاي كده كله ترانسبورتر كتبه للمنستر كتبه وبطان كتبه وبطان كتبه سمينا خبر هسه كله يدور بطان الجديد كله كتبه انا شيء واحد يدور نوري ده انينا منستر انا ترانسبورت هو رول حق شنو يا جماعه كان قالوا منستر انا ترانسبورت هو بومو ايكونوميك الترانسبورت شيء انينا بيي انكلافي ما ديفلوبي اي شيء وما عندنا تجاره دونك وتاير في سنه ده انا عندي شيء واحد اخر في سنه ده اي ما وتير في سنه ده كان جاي يجي ده لا حكومه انت مجمعنا دواله ده نمبر شوفوا يشيل باتنت يشيلوا من 75000 اسرانس 60000 ليسانس على ترانسبورت 93000 فيزيت تكنيك دونك في سنه ده كمان ده كله كده يجي لهم 3 مليون و51,000 في السنة يشيلوا منه. بعد ده تعالوا شوفوا في خسارات الحصة وكيل واحد يكونسومي في السنة شغله يجي كله كده 26 مليون خسارة. وكيل وقت يجي يقول ده خمامة كله يموت نادي بيجي سي ما في. وكيل كان جا دخل فين قال لي هسه وتاي وانجو شهر قاعدين ياتي كيف شهر. وكيل تلف كاميرونيس هو سيستم شنو وتير انا تشانين كمان ما يشيل شيء انينا حكومه ما جاي حامل بكان ويجوا بينف ما يجوا يقولوا منستر ان ترانسبورت الا قايم في تاكس ما لما في شيء اخر واليوم كان تجاره بمات يا جماعه اليوم ترانسبورت في تشاد جاي يشغل زياده من دبل انا حكومه شوفوا وتير وايده سو كالكيل عندنا 50 نادم يشفقوا في جروب بورتر وايد عندك كم ناس يخدموا فوق ولا تاكسي كار كلاندو ترانسبورتر اليوم كان وقف ده أنا ترانكلافي يا تيجي بلنا خمام شيء ما دفر ما يجينا حكومة شيء ما يصير منستر أنا ترانسبورت تساموني ما كتير هنا نادر قاين ده إني متريس بالو دومين ما يعرفوا دومين أنا ترانسبورت هم ما جاي يخدموا لو سمالي ده قلا اسمه درب ما جاي يعدوا هذا وتاير كان طلب واجب ده بورز أنا بينا بدي أدور فوق شيء ما منستر الترانسبورت ما عندهم بوليتيك ناسيونال أنا ترانسبورت كاميرونيا حقورونا جاي سؤال كيف اليوم ده ناس ترانسبورتر مش عذاب الجاي عذاب في دواله وحاكمين فجكن جاي فجكم ده عبيد كل ما يسولوا ما لا خمام من فرد est-ce que nous ne sommes pas des Tchadiens وكان ما Tchadiens de ورونا parce que à chaque temps ده BNF يشيل 7.5% من اي ترانسبورت مالا في اي ترانسبورت 7.5 انا بري او اسمه لي انتري ده ريديفانس جاي يشيل في شنو الفوق يورونا غرزه جاي يمشي والناس كانوا يكفوا خدمه ما في ده ما يورونا الناس جاي يمشوا اي سنه ديفيسيت في ديفيسيت وتاير كبار انتر 2018 مشان سوينا ريشيرش ما ساكت في 2018 ده عندنا 517 جروب بورتر طلعوا فواقو قاعدين ويجي عشان درب ده كله ما دي الناس زي هتوقع يكفي سوفان تجارنا زمان معروفين ده كله ترانسبورت كاتالان شيء ما عندنا شكرا انا نطلب منها حكومه باسكو السيكتور هسه كرس يا ما دونو فتشوا كومان لي شوز جاي يمشي غورز انا بي ان اف بون باسكي كوما خم ده كله نفتشوا نجو نشوفوا باسكو كا انا ترانسبورت سي نوتر كا ما مارشانديز ودي نو انا دوان ده كمان نمو نقبل في كوميرسان هسه كده في ترانسبورتر تابو من ده دونك مينيستر انا فينانس امي زي ايرام كي كلام حلو كما ورانا ذا مينيستر انا ترانسبورت كان رجو سما ديسي mais inte kan nani bes amono ki antok responsabilité de ma sœur en tant que ministre Assim nas ki da kamaga yoru kalila on a des cabinets qui maîtrisent le domaine ana transport problème ana transport entre corridor douala njamena c'est un problème majeur économique weda un problème géopolitique et géostratégique anina kamana arfunu so la masla ana shabna ma inda ayi shi kam wakit guide fi kana transport mana alim transport ga yقول cher ok carburant da koma
comment les taxes nazan kai mutu da hasa shi wai non nazan mutu hasa bakan kana stationnement chokon ke mashi adilma donc je vais développer yomen de kula fida da premier luxa wa nishufu gidam inshallah shukran